السلام عليكم. قبل ما نبدا، هاد القضية دابا دار السي جاكير، قال الامهات واش عزيز عليكم امين العراق؟ واحد السيدة بارك لها راجل، قال لكم عزيز عليا العراق اليوم ثلاث مرات. قالت لي عزيز علينا، ولكن نقولوا عاد خاطرها راجلي واحد. تحية كبيرة لكم، عطوني شي تصفيقه حارة بعدا نسمعكم مزيان. ناس الرحمه، اللهم بارك، والله الا شبعاني الرحمه. اول مرة كنشوف شي بير درب اسم على مسمى. انتم راكم مدينة ماشي درب. الرحمه، كلكم رحمه وقلوبكم رحمه وفرحانين وضاحكين. ما كاينه واحد خالتي هنا ساكنة في السعاده، كتنوض فيها المضاربة مع الجوج ما تسالي الصباح. لا جاتكم السعادة خالتي، كان خاصكم تشدوا كاملين. والله واحد درب كاع كنت ساكن فيه انا، سميتو درب الرخاء، كيبيعوا بطاطا ب 300. منين جاكم الرخاء؟ لا معذبين. اول حاجة غنبدا بها هي الشكر جزيل لهذه الجمعية بجميع جنود الخفاء ديالها. انا السي السمراوي، اجي السمراوي عندي. اول مرة كنشوف هذا هو اسم على مسمى، ها هو سمراوي وسمر. ما كاينش هنا الرحمه، فيها الكذوب، فيها الواقع. تحية السي السمراوي. شوف، صغير البناء كبير المبنى والمعنى، اللهم بارك. هم الناس اللي كيشيدوا هذه الرحمة وقلوبهم كيبغيوها وكيبغي لها الخير والسعاده. الله يعطيك الصحة خويا السمراوي، تحيه، عطيني تصفيقه حارة عليه. وخويا شاكر بلا ما يجي عندي راه يبقى عيان. جاكير باش نقول لكم راه كانت عنده عملية ديال القلب، كانوا مبوشين لي ثلاثة ديال العروقه. يلا ناض مسكين، وعكه صحية كبيره، وجا قال لي ضروري خاصني ندير هذا الاختتام بهذه الملحمة الكبيرة اللي يستحق كل التصفيق وكل المحبة وكل شيء. تحية كبيرة السي الذهبي، تبارك الله عليك من دون ديالنا. انا باش نشوف باش عجبني، قال لي السيد عندنا جوج فروق ديال الاناث والذكور هنا في الرحمه. هو يقول لي الفصل 30 09، زعما نفاري معاك هنا، ما تدورش بيا الله يرحم يعني مع بعيد على هادشي. كيدوي معاك على الفصل. عرفتي هاد المندوب تخرج معاه تصبح مونط. صفقوا لي على المندوب، الله يعطيه الصحه. لا هكا يكونوا المندوبين، ما يكره اسمع المندوب وخسر. ترى المندوب ظريف، راه باغي يتعاون مع الرحمه. الله يهديك، قال داك الشيء. ياك ناشطين؟ كلشي مزيان؟ تصفيقات حارة مزيان باش تعرفوا راك معايا مزيان. ها انا عجبني الحال فاش دخلت واحد الفرقة انا عرفت شنو كتقول، كتقول والحلاوه فين كاينه. اش كتقولوا نتوما؟ واحد السيدة كتقول لي الحلاوة كاينه هنا على راجلها في سكر. ها هو قالت لي قالب حتى محطوط هنا، كيقول الحلاوة فين كاينه، كتقول لي معاه ويقول لي انت هو، ها جوج في السكر، الله يشافيه. اما واحد السيدة الله تبارك الله عندها شي 70 عام، عرفتي ملي كيطلقوا الموسيقى كتنوض الصح او في الصلاة تصلي باركه. يا ما عطيو لي ديك التيمو ما عنده جوز على يدي. انا ودي توضي الحاجة، لا سمعت ولد الحوات الدلاع كيطرطق كتنوض على رجل، وفي الصلاة ما قاداش، الصيام كاين اخرج. يا قال لي الطبيب وانا نكتب على راسي الميكرو. فيق شويه، عطيني اخويا شوية قياس. ياك ناشطين مزيان؟ كلشي بخير بعدا؟ يلا اسمع، والله الا واحد السيد لابس احمر هنا باغي يشطح، ما لقاش الكوامنجيه مزيان. انا واحد السيد قبل ما ندخل قال يقول جاكر العام الجاي يجيب لنا الشيخات. لا راه الناس ديال الرحمة كيبغيو ينشروا. اخويا جاكر الله يعطيك الصحه. اللي باغي الشيخات يضرب تصفيقه حارة. ها هو السيد قدامي من الابيض وباغي الشيخات، العام الجاي يجيبوه. راه نقول لكم واحد القضيه، هذا السيد بحال هذا السيد مسكين راه عيان مريض، الله يشفيك الشفاء في هذا النهار، الله يشافيك ويعافيك. واحد السيد مريض عنده كرسي مسكين، كبر، عزيزين عليه الشيخات، دوز شي 70 عام ديال الشيخات والزون ناشط. ملي كبر السي عبد الله، تبارك الله عليك، انا غنالف عليك نكتة باش تضحك. الله يخليك ديما باجمل حله. لا الله يسهل عليها، هو صديق وكيشجع الوليدات الصغار وكذا وذوي الاحتياجات خاصه، الله يجيب لي شفاء. صفقوا عليكم قبل ما نكمل عليكم هذا الكيشان. قلت لك واحد السيد كبر عنده 70 عام، دوز النشاط الزنوك هذا، وقال لولادو شوف انا كبير، فين ما كانوا الشيخات ديوني ليهم. ولا ولدو كيذبح، اللي قال نشاط حرام يمشي لجهنم. عطيني خلاص هاني خدم خير. الناس من السياج ملي علاش جابوكم اخويا؟ ياك بخير؟ كتبانوا مشهودين على الباطل. لا تسيد صحيح، ماشي عليك حتى ديالنا. تحية كبيرة لكم. وصل الناس اللي داخل صفوا لي على الناس اللي برا، تما راه كيسمعوا معنا. مرحبا بكم ونهار كبير هذا، وما تمشيو ان شاء الله تتعشاو. سي السمراوي راه دابح، قال لي اسكت ما دابح والو. سمحوا لي، السمراوي خاف تكون بصح، يقول لا لا قلت شي حاجة خاصني نديرها. واحد السيد توضب بوليسي وخدم حدا دارهم مرضي الوالدين، ها الرومبا ها الدار، عرفتي الرومبا هنا، خدم هو هنا. مع الصباح باه جاي الطوموبيل حرق الضو وهو يسافر عليه، قال لي وقف، قال لي واش ما عرفتينيش انا ربا؟ قال لي انا هنا ما كنعرف لا با لا مي، انا هنا رجل قانون. قيد لي مخالفه. مشى في العشية البوليسي مشى للدار، لقى حوايجو كاملين في الزنقه، ويقول لي. حتى الوالد اش درتي؟ قال لي لا كنتي انت رجل قانون، انا هنا راجل امك، خرج كري. عمرك دير القوالب مع الوالدين، خاصك تكون معاهم ديما نيشان. واحد السيدة راه رجيله كبيرة كتلبس 50، ما كايناش هنا في الرحمه، تبارك الله، على 36.6. لا، ما كايناش معنا، يدوي يتخلقوا علينا العيالات هنا، اللهم بارك. واحد السيدة كتلبس 50، دخلت تاخذ صباط من واحد المحل، بدات كتقيس، هذا مضيق، هذا صغير، هذا مضيق، هذا صغير. شوية يطيح واحد الصباط وهي تقول لمول المحل: هذا جا قدي. وهو يقول لها مول المحل: هذا راه ديالك اللي جيتي لابسه، دي وغبري، عطي لامك مصيبه. رجع ينعس في هذا الريق راه تحضيري. عطيني اخويا خيلاس.